السلام عليكم. مرحبا بكم في شين يوتيوب جديدة متاعنا نذير كاميليون. اليوم باش نعملوا فورماسيون ان شاء الله متاع الفي بي دوت نت. الفورماسيون هذه ان شاء الله باش نتعلموا فيها مع بعضنا الفي بي. جو سوي نذير حامدي، هذوما لي كونتاكت متاعي، هذه الباج فيسبوك كاميليون لورسكون فو اون بو. لي كونتاكت بار لي زيميل متاعي راهم موجودين. في البريزونطاسيون هذه باش تعدوا على بيتي بلان، باش نعمل بريزونطاسيون جينيرال ايش باش نعملوا بالضبط، شنو هو الفي بي دوت نت، البلان تاع الفورماسيون، كيلكو ليان اوتيل نجمو نسحقوهم في الانستالاسيون في الديزاين باش نخدمو بيه، هنا باش تعدوا بهم ديجا في وسط الفورماسيون واحدة بالواحدة. باهي. جو سوي نادر حامدي. J'ai une master en administration sécurité réseau informatique. J'ai beaucoup d'expérience في الكلاود كومبيوتينغ، في السيكوريتي، في الاوديت دو سيكوريتي، في الجافا، في الفي بي، في ال شو اسمه شوي في اللارافيل مازلت كي غير بديت نتعلم فيه. في الجافا سكريبت، ال HTML، لي نوت جي اس، الاكسبريس جي اس، برشا برشا دي لونجاج جدد. ان شاء الله بدينا نحن بالفي بي دوت نت خاطر سهل شويه، ومش نتعلموا بيه، مش نعملوا ان شاء الله فورماسيونات، برشا فورماسيونات ورا بعضهم ان شاء الله تستفادوا منهم. إيه، بالفورماسيون بتاعنا اليوم، كيسكو في بي دوت نت؟ الفي بي دوت نت هو لونجاج دو بروغراماسيون اورينتي اوبجي، عملته مايكروسوفت دوت نت كيما سي شارب، ليف شارب. s'appuie sur une framework .NET. الفريمورك كيف شنيا؟ هي l'ensemble دي كلاس دي ميثود، هذم كلهم ديسپونيبل، مش نعمل بهم فابريكاسيون تاع لي زابليكاسيون تاعنا. هما تنجم تقول كيف الماشين فيرتيال، جي دي كا بلغة أوضح متاع جافا. الفريم ورك هذوما تري ريش بالحق. الفي بي نأكد ونعاود اللي هو لونجاج اورينتي اوبجي، خاطر برشا عباد هاربة منه خاطر ماهوش اورينتي اوبجي، لا هذاك راهو الفي بي برك، هذا راهو الفي بي دوت نت. الفي بي دوت نت هو واش عمل؟ خدا السنتكس تاع الفي بي وزاد عليه لي كلاس اللي مش يعمل بهم الاورينتي اوبجي. نتعدو توا بور البلان. البلان تاعنا، الفورماسيون تاعنا مش تكون، مش نضبطوا برشا برشا بالبلان هذا، مش نعملوهم الكل، مش نزيدوا عليهم شويه. البيوت متاعنا باش نعملو ابليكاسيون فيها لاجو والموديفي والسوبريمي والكونسلتي، وفيهم الكونيكسيون، باش نعملو شويه ستاتيستيك. من الاول باش نبدو بالانستالاسيون تاع الفيزيوال ستوديو، باش ننستالو الويب سيرفر اللي باش نخدمو عليه الباز دو دوني. باش نتعرفوا على الفيزيوال ستوديو كيفاش، لي بروبريتي نتاع لي كومبوزون جرافيك، لي زيليمون. باش نعملو مينو، باش نلانسو انترفاس من المينو، باش نعملو ابل لي زانترفاس من مينو. باش نعمل لهنا حطيت جيري بيرسون، ما تنجمو نعملو حاجه اخرى. طب كانش نعملو جيستيون دو لوكاسيون كيما تحبوا نتوما. ايش تحبوا نوصلوا تحبوا نعملوها، اي ابليكاسيون تحبوا نعملوها نجموا نعملوها. في لي كومونتير اكتبوا نعملو، ما يسالش. باش نعملو كونستركسيون دون ابليكاسيون ملتي دوكيمون انترفاس بلغه اخرى، انترفاس واحده تعيط لي انترفاس في وسطها. من بعد باش نتعدو باش نجوتو دي بيبليوتيك جدد كيما الدوت نت بار والنت ادفانتج. دوت نت بار هي اللي باش تزيدنا دي كومبوزون جرافيك جدد مزيانين كذا وكذا. في النت ادفانتج ديجا مانيش كاتبها لهنا. نت ادفانتج في اللي جريد اللي عنده فكره شويه على الفي بي اللي مش طالع علينا فيها الباز دوني، تحسها جري مش مزيانه. دوت نت ادفانتج جابت لينا جريد، الترا جريد اسمها مزيانه شويه. باش نستعملو باش نشوفو لي ريبو كنترول. ريبو كنترول هي المنيو جديدة. باش نافيشو دي ريزولتا نتاع سيليكسيون نتاع بروجيكسيون نتاع جوانتور، باش نعمل انسيرسيون نتاع دي بيرسون من الباز دو دوني ابارتير دون انترفاس، باش نعملو بالكلي بريمير، باش نشوفو لو تو انكريمنت اش معناها. تو انكريمنت بار اكزومبل باش ننسيري واحد ما عندوش ايدونتيفيون، كيفاش في ننسيريه، اللي من بعد باش يجي دو، اللي من بعد باش يجي تروا، هذيك باش تكون في الباز دوني باش نشوفها في الويب سيرفر، واوتوماتيكمون باش تعدل الابليكاسيون تاعنا، باش نسوبريمو بيرسون من الباز دو دوني ابارتير دابليكاسيون في بي. الموديفيكاسيون باش نقسمو على دو بارتي، البارتي الاولى باش نعملو ريكوبيراسيون دوني من الباز دو دوني بلغه اخرى، باش نحط النومرو بار اكزومبل النومرو نتاع بيرسون، السين نتاعو باش نحط النومرو بتاع التعريف تاعو، نعمل ريكوبيري يتجبد لي النون البرينون كذا كذا، نعمل الموديفيكاسيون نتاعو في البارتي الثانيه الميزاجور توتال ونسجل.
نشوفوا كيفاش نحطوا لي كومنتير، نشوفوا كيفاش نعبوا الكومبو بوكس. الكومبو بوكس هو كيما الليسته في ال HTML ليست. أه باش نعمل افيكتاسيون، عرش مش نشوفوا الباز دوني بالكدا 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 بالكدا. باش نعملوا من بعد في اخر حلقه باش نعملوا لافيشاج نتاع ستاتستيك ابارتير دون ريكيت دون باز دو دوني. وشنو هذا؟ كيما بار اكزومبل لي ستاتستيك اللي يعمل فيهم تعمل فيهم سيجما كونساي، هكا بالاورغانيغرام هذيك نتاعها، بالاورغانيغرام اللي بار. لي ستاتستيك كل نجمو نعملوا لهم كيفاش تعمل ولي ستاتستيك هذوما باش يكونوا انتراكتيف مع الباز دو دوني ديريكت. معناها بار اكزومبل نجوتو بيرسون في الستاتستيك تتزاد اوتوماتيكمون، تكبر الوحده نتاعو. لي ليان اوتيل هذوما هما كيما الميكروسوفت ام اس دي ان فيها الميكروسوفت كيفاش باش يحكي على الفي بي. الفيجوال ستوديو لهنا منين تنجم تيليشارجيه من مايكروسوفت، من سيت مايكروسوفت تنجم تيليشارجيه. لي كون ارشيف هذا سيت فيه برشا تصاور ديكستنسيون بي ان جي كيما التصويره هذيك بتاع الكاميليون. التصويره هذيك بي ان جي معناها تحط على الابيض تطلع بيضاء، تحط على النوار تطلع نوار، تحط على الفون بتاعها ما يبقاش مقلق تحسها تصويره راكبه على تصويره. ميرسي بور فوتر اتونسيون. ونتعديو توا ان شاء الله الفيديو اللي من بعدها باش نشوفوها على الانستالاسيون تاع الفي بي نتاع البومب سيرفر. ميرسي.